السلام عليكم ورحمة الله. دي قطاعة خضروات أو كبة 1.5 لتر بسكينتين. فيها مشكلة بسيطة هنشوفها مع بعض. المشكلة اللي في الكبة دي إنها بتشتغل بدون تحميل، ولكن مع التحميل وضع القطع اللي محتاجة تتقطع السكينة بتتوقف، وهنشوفها مع بعض. زي ما شفتم السكينة بتلف ولكن بدون تحميل، ومع تحميل الكبة هنضع فيها بعض الخضروات اللي محتاجين نقطعها زي البصل. ده بصل متقطع بسيط هنضعه بداخل الحلة بتاعة الكبة، ونشغل عليه ونشوف السكينة هتلف بيه وتقطعه ولا هتتوقف. هنركب الغطاء بتاع الحلة ونركب عليها الموتور ونشغل. زي ما شفتوا وسمعتوا ان السكينة توقفت مع تحميل حاجات بسيطة في الحلة. السكينة توقفت، وهنا الترس ده ما بيلفش. هنا في زر امان، ما بيشتغلش الموتور غير مع التركيب على الحلة. هنضع مفك صغير مكان زر الامان. في أغلب الأوقات بتكون في سنون متكسرة في التروس بداخل الكبة. هنبدأ نفك جسم الموتور البلاستيك علشان نوصل للتروس. بيكون مغطي على المسامير طبتين أو قطعتين من البلاستيك اللي هم باللون الأخضر دول. هنشيلهم بواسطة شوكة رفيعة علشان نوصل للمسامير اللي مثبتة جزئين الجسم بتاع الموتور. وهنا هنشيل الجزء ده، الغطا أو الطبة اللي على المسمار، وهنشيل التاني بنفس الطريقة. هنبدأ نفك المسمارين بمفك صليبة أو نجمة حسب المسمار اللي راكب حسب نوع الكبة، ولكن كل الكبات بتكون بنفس الطريقة كده. كده ظهر معانا الموتور، وعلشان نوصل للتروس هنحتاج نفك الأربع مسامير اللي مثبتين الموتور في الجسم. هنا في 4 مسامير هنفكهم. كده اتفك معانا الموتور من الجسم البلاستيكي وظهر معانا التروس. بيكون فيه ترس متثبت في العمود او في الاكس بتاع المبينة. زي ما انتم شايفين الترس ده متكسر منه بعض السنون، فهو ده اللي بيخلي السكينة تلف في اوقات، ومع التحميل ما بتلفش لما التروس بتيجي مع بعض في الاجزاء المكسورة. هنبدأ نستخدم مفكين عادة عريض علشان نخرج الترس من العمود او الاكس بتاع المبينة. هنبتدي نضع المفكين قصاد بعض ونلفهم علشان يحركوا الترس ويخرجوه من مكانه زي ما انتم شايفين. كده خرج الترس، وهنشوف السنون اللي متكسرة. لو لاحظتوا هنا في اكتر من سن متكسر من الترس.
هنرفع المقاسات بتاعة الترس علشان نجيب الترس المناسب، ودي مجموعة من التروس اللي بتركب لبعض الكبات. أنا عاملها هنا مصنفها في مقاسات ورابطها بسلك علشان أعرف التروس اللي بتخلص، أعرف المقاس اللي خلص. وهنا في تروس ولكن بداخلها بطح، فمش هتنفع التروس اللي احنا طلعناها. التروس اللي في الكيس دي هي المناسبة لنوع الكبة اللي معانا. دي تروس مستوردة أصلية، هناخد منها ترس ونشوف المقاسات بتاعته هي المماثلة للترس المكسور. هنا الترس بنفس الطول وبنفس القطر. وطبعا هنعمل حساب ان الترس القديم او التالف متآكل، تقريبا متآكل منه 4/10. فهو هنا بيقيس اصغر من الترس الجديد في القطر، ولكن في الطول بيكون هو، والقطر الداخلي طبعا بيكون اصغر لان الترس الجديد بيكون لسه هيركب في المشرشر، فبيكون لسه زي ما انتم شايفين كده بيكون بيصد في المشرشر هنا. فالترس اللي باللون الابيض ده الصورة بتاعته على اليسار راكب، وفي مسافة لسه قبل المشرشر تقريبا مسافة ملي. ولما بنركب الترس الغامق ده اللي بيركب لحد اول المشرشر، فهيكون الترس اللي في الاعلى اللي عليه العلامة والسهم الاخضر هو ده المناسب، وهيكون افضل للكبة دي، هو ده اللي هنستخدمه الترس الابيض. الترس الابيض هيكون هو الانسب، والترس اللي باللون الغامق مناسب برضو، ولكن الابيض هيكون افضل. هنستخدم علشان نركب الترس حاجة نسند عليها هنا الاكس بتاع الموبينة، زي ما انتم شايفين بيتحرك هنا، هو ده اللي هنسند عليه بقطعة خشب تكون جامدة، ما تكونش طرية، يعني ما تكون زي الزان، ما تكونش خشب بياض مثلا، عشان تكون تصد معانا الاكس ما يدخلش في الخشب. وهنضع الترس بالشكل ده، وهنجيب اي جلبة او اي لقمة بتاعت رباط تكون مقاس القطر الداخلي اكبر اوسع من مقاس الاكس بتاع الموبينة، علشان نشحط بيه الترس في مكانه زي ما انتم شايفين هنا بالشاكوش. وهندق دقات بسيطة جدا، ونكون ساندين الاكس بتاع الموبينة من الاسفل بتاع الموتور بقطعة الخشب. وكده الترس وصل في المشرشر لآخر المشوار، وقعد على الكرسي اللي معمول على المخرطة. وهنبتدي نفحص باقي التروس في ترسين بداخل الجسم البلاستيكي. هنا هنطلع التروس علشان نشيل الأجزاء المكسورة من الترس اللي احنا غيرناه، ولكن وجدت ان في بعض التروس هنا زي الترس الكبير ده النهائي اللي بيركب في السكينة. الترس ده في قطعة من النحاس بيكون مصبوب عليها البلاستيك وبداخلها سوستة، فأنا وجدتهم هنا تلفين. فهنا الترس الكبير ده النهائي اللي هو المرحلة الأخيرة ده تالف، هيحتاج يتبدل. القطعة النحاس اللي في الترس دي بتكون راكبة بشكل محكم في الترس، سواء بعد تصنيع الترس او الترس البلاستيك بيتصب عليها، هي دي بتكون راكبة وقبلها السوستة. فاحنا هنجيب ترس اصلي، دي العلبة فيها تروس اصلية هنا. هناخد ترس بنفس المقاسات، وهنراجع عليه طبعا بالقدم الذات الورانية او البوكليس. هنراجع على المقاسات وعدد السنون والقطر الداخلي بتاع النحاسة علشان يركب في نفس المكان. هنا الترس طبعا الجديد هيكون في زيادة اللي هي نسبة التآكل اللي في الترس التالف، ولكن في الطول مش هيكون في أي زيادة أو نقصان، هيكون الطول بنفس المقاس. ولازم القطر الداخلي بتاع الجلبة النحاس اللي في الترس دي تكون نفس المقاس بتاع الأكس اللي في الموبينة، أكس الموتور، أكس موبينة الموتور اللي ركبنا فيه الترس الصغير. لازم الترس اللي احنا هنركبه الكبير ده يركب زي ما انتم شايفين هنا مع الترس الصغير، ويكون مرتاح وبيلف، ما يكونش خفيف او في بوش او تقيل، لازم يكون بيلف، يعني يكون محكم الجلبة نفس المقاس بتاع الأكس. وهنستخدم مفك عادة رفيع لإزالة السنون المكسورة من التروس علشان ما تدخلش ما بين السنون للتروس الجديدة وتتسبب في تكسيرها أو إتلافها أو تآكلها. هنشيل هنا أي سنون مكسورة من التروس التالفة اللي احنا استبدلناها. هنركب الترس الكبير الأول اللي فيه الجلبة النحاس اللي احنا استبدلناه اللي كان فيه السوستة، ده الترس الأصلي اللي هنركبه في مكانه. وبعدين بنركب الترس التاني، وأنا بركب الترس التاني وجدت إن هو متكسر زي التروس التانية، فهنجيب ترس
بنفس المقاسات بتاعته الداخلية والخارجية والطول. ده الترس ده فيه كسور زي ما انتوا شايفين هنا. التلات تروس متكسرين في الكبة دي، ومش في كل الكبات بتكون التلات تروس، دايما يكون ترس او اتنين بالكتير، ولكن هنا التروس كلها متكسرة في الكبة، وهقول لكم سبب تكسير التروس بالشكل ده. وهنا جبت الترس المناسب بنفس القياسات للترس الرقم اتنين، اللي هو بيركب ما بين الترس الصغير وما بين الترس اللي بيكون راكب في السكينة اللي في الجلبة النحاس، وركبناه في مكانه. كده التروس كلها اتغيرت. هناخد الوردة النحاس الصغيرة اللي في الترس التالف وهنركبها في نفس المكان بعد تركيب الترس رقم اتنين، وهنشيل الشحم اللي فيه سنون متكسرة وهنحط شحم جديد على السنون بتاعة التروس الجديدة. كده التروس كلها سليمة ما فيهاش اي مشكلة. هنبدأ نركب الموتور في مكانه، وقبل تركيب الموتور هنضع قطعة من الشحم على الترس اللي راكب في اكس الموبينة بتاعة الموتور، علشان بكده يكون التلات تروس عليهم شحم. وهنركب المفتاح بتاع التشغيل ده قبل الموتور. الأسلاك هنا مربوط عليها أفيز، فبتعوق الحركة بتاعة تركيب الموتور بحرية، فهنفك الأفيز اللي رابط على الكابل علشان نعرف نركب المفتاح والموتور. وهنا هنعيد تركيب التروس مرة أخرى، وما ننساش الوردة النحاس اللي بتركب بعد الترس رقم اتنين. دي الوردة النحاس لازم نركبها في مكانها. وهنركب الموتور بعد تركيب المفتاح، وهنربط المسامير الأربعة اللي مثبتة جسم الموتور بالجسم البلاستيكي أو البودي. هننضف أي ترسبات على الأجزاء البلاستيكية اللي راكب عليها الموتور، وهننضف الجزء التاني ده. وكده نضفنا كل الأجزاء. هنبدأ نقفل الجزئين على بعض ونربط المسمارين بتوع التثبيت. أسباب تكسير كل التروس في الكبة أو قطاعة الخضروات دي إن أصحابها بيستخدموها في عصر الطماطم، لما بيكونوا بيعملوا كميات من الطماطم فبيستخدموا الكبة، وده خطأ جدا وخطر على الكبة، لأن السرعة بتاعة الخلاط بتبدأ من 12 ألف لفة في الدقيقة، ولكن الكبة بتكون سرعتها بطيئة جدا ولكن أقوى، ولكن ما تستخدمش علشان تعصر الطماطم. وبيستخدموها ايضا لعمل اللحمة المفرومة، يعني بيحطوا فيها لحمة مفرومة وبصل مثلا وبرغل او رز، فبيضغطوا عليها واللحمة بتكون تقيلة على النوع ده من الكبات، فعلشان كده التروس كلها استهلكت واتكسرت مع بعض.
لكن في اغلب الكبات بيكون ترس واحد اللي مكسور او ترسين. وهنا قفلنا كل اجزاء الكبة وهنجربها على البصل. وهنوصل كابل الكبة بالفيشة بتاعة الاختبار او لمبة السيريا، ونلاحظ الاضاءة بتاعة لمبة السيريا مع الضغط على زر التشغيل. وكده الكبة تمام على لمبة الاختبار. هننقل الكابل على الفيشة بتاعة الكهرباء ال 220 فولت. وكده الحمد لله بفضل الله الكبة شغالة بشكل طبيعي وما فيهاش أي مشكلة. وكده وصلنا لنهاية الفيديو. لو استفدت منه اعمل له لايك واعمل له مشاركة علشان الكل يستفيد. ولو أول مرة تزور القناة اعمل اشتراك وفعل زر الجرس علشان يوصلك إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله.